درسنا لليوم أصدقائي له برمجة اسم الورقة، ورقة العمل التي تم تصميمها من قبلنا. نلاحظ هذا المثال، تم تسجيل كلمة جورج. نريد أن نعرف في الخلية A5 ما هي اسم ورقة العمل عن طريق الدالة الأولى، وعن طريق الدالة الثانية نقوم بعملية استخراج اسم الورقة. إنها ميزة من الميزات المفيدة في البرامج التخصصية. الدالة الأولى تقوم بإعطاء مجال وجود هذا الملف. هذا الملف الإكسل الذي نحن نعمل عليه موجود في سطح المكتب ضمن ملف إكسل اسمه 1، وورقة العمل اسمها جورج. الدالة الثانية تقوم بعملية استخراج النص الكامل من الامتداد وإعطاء النتيجة فقط الاسم الخاص بورقة العمل. نلاحظ الدالة الأولى تقول سوف تبدأ من اليمين، وداخلها تقول علما أن عدد المحارف الموجودة في A1 رقم معين سوف يطرح منه عدد المحارف التي يتواجد فيها القوس الكبير. في هذه الحالة نحصل على أننا سوف نأخذ هذه المحارف. لنأخذ المثال العملي، نلاحظ أن هذه هي الدالة التي تعطينا اسم امتداد الملف. وهنا عندما يتم تغيير، الآن سوف أغير الملف، نلاحظ أنه تم تغيير اسم ورقة العمل. وهنا عندما نقوم بعملية معرفة F9 إننا نحتوي على 36 محرف، وعندما نقول أعطيني الرقم موجود، فإذا بعد 32 محرف، بما معناه أننا حصلنا على هذه النتيجة. أرجو أن تكون هذه البرمجة مفيدة لكم، إنها جدا مهمة. نلتقي غدا إن شاء الله.